السلام عليكم. رمضان جاي، كل سنة وحضراتكم طيبين. وكل الناس اللي متعودة تشرب قهوة الصبح بتتعب جدا في رمضان من الصداع وعدم التركيز اللي مش بيروح إلا بعد الفطار لما بتشرب فنجان القهوة اللي متعود عليه. تعالى بقى أقولك إزاي ما تصدعش في رمضان، وإيه أحسن وقت تشرب فيه قهوتك عشان ما تتعبش ومفعولها يدوم معاك. أنا أماني آدم، ودي قناة قارئة الفنجان. صداع القهوة في رمضان. قبل ما اقولك ازاي نخلص من صداع القهوة في رمضان، يعني خلينا نعرف الاول هو ايه سبب الصداع ده، وايه اللي بيحصل في جسمك لما انت بتقطع الكافيين مرة واحدة. انا هعمل رسمة كده مبسطة عشان بس نعرف نتخيل مع بعض ايه اللي بيحصل. المفروض ان ده اسمه ادينوسين ودي اسمها كافيين. طبعا هي التركيب بتاع الكافيين شبه جدا الادينوسين. المفروض ان الكافيين بيحل محل الادينوسين في مستقبلات الادينوسين بتاعته. المفروض ان الادينوسين بيركب على مستقبلات الادينوسين اللي هنا، تمام؟ يعني الادينوسين بيجي يقعد هنا في المستقبلات دي في المخ. الادينوسين لما بيجي في المستقبلات بتاعته انت بتحس بالتعب والنوم والارهاق. اما لما الكافيين بيحل محل الادينوسين ويقعد مكانه في المستقبلات دي بيديك شعور بالسعادة والنشاط والحيوية. ده الفرق ما بين الكافيين والادينوسين، الاتنين شبه بعض، واحد بينيم ويحسسك بالتعب والتاني بيفوقك. لما بيحصل وتقطع الكافيين مرة واحدة او بيحصل ان انت توقف القهوة مرة واحدة، اللي بيحصل ان المستقبلات دي بتكتر وتتملى كلها بالادينوسين، وبالتالي لما انت قطعت الكافيين خلاص كرد فعل طبيعي الادينوسين بيكتر، وبالتالي شعور التعب والارهاق والنوم بيكتر عندك، وهي دي اللي اسمها اعراض انسحاب. علشان اقلل اعراض الانسحاب دي لازم اسحب الكافيين بشكل بطيء او بشكل تدريجي، وبالتالي مش هخلي الريسبتورز دي او مش هخلي المستقبلات دي تزيد والادينوسين مش هيزيد، فبالتالي شعور التعب عندك مش هيبقى قوي وشعور ان انت عايز تنام مش هيبقى شديد بالشكل ده. يبقى الهدف ان انا اقلل من اعراض الانسحاب عن طريق ان انا اقلل الكافيين او اسحبه بشكل تدريجي. كده احنا عرفنا سبب الصداع والارهاق ايه. هقولك بقى على 8 حاجات هتجيب معاك من الاخر هتخليك ما تصدعش وتركيزك يبقى احسن. الاسبوع اللي قبل رمضان، وده اهم من رمضان نفسه، لان انت بتأهل جسمك الصدمة اللي هيتعرض لها في رمضان، ان انت هتقلل كمية القهوة اللي انت بتشربها. يعني لو بتاخد 3 كوبايات مشيهم 2، ولو بتاخد 4 خليهم 3، ولو بتاخد الكوباية مليانة خد نصها. تاني حاجة في الاسبوع اللي قبل رمضان، ان انت ابدأ يومك كده بكوباية دي كافينيتد، اللي هي القهوة منزوعة الكافيين، دي خليها الصبح، والقهوة اللي معمولة بمزاج اللي هي الكافينيتد المظبوطة دي خليها بعد المغرب، عشان ده تقريبا هيبقى نفس التوقيت بتاعه في رمضان. ده بالنسبة للأسبوع اللي قبل رمضان. تالت حاجة وانت في رمضان هتبعد عن كل حاجة بتعمل لك صداع، زي مثلا ما تقلش من السكريات في السحور. السكر لما بتاكله في السحور بيزود نسبة السكر في الدم مرة واحدة، مع الوقت بيبتدي ينزل تاني فبيعمل لك هايبوغلايسيميا، يعني نسبة السكر بتبتدي تقل في الدم. تيجي تصحى الصبح تلاقي نفسك مصدع. كل في السحور بروتين ودهون صحية. رابع حاجة، لو انت بتصحى الصبح وانت مصدع تماما وخلاص مفيش اي حل موضوع الصداع ده، قبل ما تنام بعد السحور هتاخد مسكن. المادة الفعالة بتاعته اسمها نابروكسين صوديوم، وده موجود في مصر باسم دواء اسمه نابروفين، او الناس اللي بره مصر او حاجة مستوردة اسمه أليف. ميزة الدواء ده انه بيسكن الصداع لمدة 12 ساعة، فبالتالي انت لو خدته بعد السحور هيبقى مفعول ممتد معاك لحد الصبح. سحر كويس وخد حبايتين، الحباية 500 مللي جرام، هتاخد منها حبايتين من النابروفين او نابروكسين، وهتقوم الصبح مش مصدع. خامس حاجة، اشرب مية كتير. من اكتر الحاجات اللي بتعمل صداع هي قلة المية او الجفاف، لان خلايا المخ اصلا بتتكون من المية، فقلة شرب المية بتخلي المخ يفرز حاجة اسمها هستامين، ودي اللي بتعمل لك صداع وبتخليك حاسس ان انت تعبان وما عندكش اي طاقة، فاشرب مية كتير. سادس حاجة هي قلة النوم. وقلة النوم مش بس هتخليك مصدع، هي قلة النوم هتخليك حاسس بهبوط وبعدم تركيز، ان انت مجهد وتعبان، فانت محتاج تنام على الاقل 6 ساعات نوم عميق عشان تصحى الصبح فايق مش مصدع تركيزك تمام. سابع حاجة بقى دي بسيطة قوي، لما تيجي تشرب قهوة في رمضان ممكن تقسمها ما بين شوية كافينيتد وشوية دي كافينيتد، ان انت كده بتقلل كمية الكافيين اللي انت بتشربها وبالتالي صداعك يخف شوية. تامن حاجة والاخيرة، وهي ان انت عشان تعوض الطاقة اللي هي مش بتاخدها من القهوة انت ممكن تاكل تمر في السحور. التمر مفيد جدا، من الحاجات اللي فيه عناصر غذائية عالية جدا، في مغنيسيوم وفي بوتاسيوم وفي الياف ومضادات اكسدة، واهم حاجة انه هيديني طاقة في فترة الصيام. احنا كده قللنا الكافيين بشكل تدريجي، عالجنا الصداع، زودنا الطاقة، زودنا التركيز، احنا كده تمام. ترى ايه احسن وقت اشرب فيه كوباية القهوة بتاعتي؟
مش اول ما المدفع يضرب على طول. انا عارفه ان احنا كلنا بنعمل كده، بس هو احسن وقت تشرب فيه كوبايه القهوه هو بعد الفطار من ساعه لساعتين. طبعا مش بعد المدفع على طول، يعني مش على الريق، لان احنا قلنا قبل كده ان القهوه على الريق مضره للمعده. الحاجه التانية ودي مش لكل الناس، ممكن تشربها بعد السحور، بس دي في حاله واحده بس، لو القهوه مش بتاثر على نومك. في ناس كتيره جدا بتشرب كوبايه القهوه وتنام على طول. لو انت من الناس اللي بتشرب كوبايه القهوه وتنام على طول والقهوه مش بتاثر على نومك، ممكن تاخدها بعد السحور، هتاخد فنجان قهوه هيخليك فايق الصبح لو القهوه مش بتاثر على نومك. لكن طبعا الناس التانية او الناس العاديه اللي بياخد قهوه في السحور بتخلي نومه مقطع وبتخليه قايم الصبح تعبان ومش مركز لانه مغرقش في النوم. انا كده خلصت، يا رب يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله تقضوا رمضان فايقين صحصحين، وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. باي باي.